النداء. من الحين ضحك الحين من اليوم. Bonjour. Bonjour، من وين انت؟ الجزائر. الجزائر؟ انت ما شاء الله عندك 7000 بالبث. سومة 7000 متابع. فريط اومليت بالبيض. بدي اغني لك اغنية، ممكن؟ ايه غدوة عرفة. لا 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 حرام غدوة. مول العيد، مول العيد. لا ما اليوم ما فينا نغني. ما فينا نغني، نحكوا. انت متزوجة؟ لا لا انا مو متزوجة. تتزوجي بيا؟ اتزوج بك انت؟ ايه. يعني انت جاهز للزواج؟ ايه انا حاب نتزوج. جيتك واجد. انا واجد. أه. يعني انت بدك تتزوجني؟ ايه. ايه. وكم المهر؟ كم تدفع لي؟ شحال؟ لا لا normal. ابي ولا على بالي. والله ليك اسمع، انا ابي 20 ناقة. 20 جمل قلت لك. 20 جمل. ايه. ايه كيف الصحراء؟ خلاص خلينا 20 جمل. 20 جمل. عادي يعني عندك 20 ناقة ولا شيء؟ انا ما عندي، شتي عندك؟ قلت لك انا بدي اعطيك 20 جمل. انا بدي اصرف عليك. 20 جمل نجيبهم لك. شايفني انت شايفني sugar mommy يعني انا اصرف عليك يعني؟ اسكتي اسكتي اسكتي، نجيب لك 20 جمل. ما احلى الكلام، حلو عجبني. نجيب لك 20 جمل. ايه خلاص وافقت. خلاص جيب لها 20 جمل. نجيب لها. كاين في الصحراء يدوروا. إيه. روح انت سمسيلت ولا تيرت. وين بدك وين بدك نعيش؟ الجمل شحال؟ وين بدك نعيش بالجزائر؟ وين بدك نعيش بالجزائر؟ ايه في حجوط. في حجوط. حجوط. ايه تمام هاي. ايه ايه تمام تمام. بموت والله. يي 140 نبي قلب وقلب وترين. الحمد لله. ليش من قلب الزواج هذا؟ الزواج. عبيد عبيد يا عبيد thank you. شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ بخلطك الحين، بحكم عليك. شحال في عمرك؟ أنا عمري 22. أنا عندي 28، نتزوجوا. عادي يعني أنت خلاص يعني أصريت على الموضوع؟ ايه نتزوج بك أنا. يعني ما عندك سالفة غير الزواج؟ ما في سالفة غير؟ ما عندك تهضر غير الزواج. عبيد يا عبيد يا عبيد طيارة. 10 10 ديك عبيدة. Thank you يا عبيد والله شكرا. ربحنا ديك يا عبيد. جي للجزائر جي. خلاص خلاص أنا ما أبيك، شو بدي فيك؟ قلت لك ما تحققش. ما تحققينيش. عبيد تحوس على عبيد. لا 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 ما بدي إياك خلاص. تريد عبيد هي اللي بعث لها الطيارة. شحال بعث؟ بعث لها 10، انت شو دير بيك؟ تحقق عبيد. شحال عبيد يا عبيد. ابعث لها انا يا بعث. داهم عبيد. والله عبيد، والله عبيد اسمك على كل لسان يا عبيد. يحكي عبيد. نبعث لها عبيد، نبعث لها انت. انا نروح، انا نجي لدبي. عبيد دا 10000 ديالك. نجي عندك. ايه نجي ل بطيارة عبيد بدك تجي؟ بطيارة عبيد. في عبيد بعث لها 10000 الفوق ولا بعث 20 جمل. بعث لها 20 جمل الله يبارك. بعثوا لها. بصحتك. شو؟ بصحتك. تبغي دراهم هذه. انا جبت كبش من مسيلة. سقسيها تبع دراهم هذه. تبعي الحديدة هي. والله مو فاهمة شيء للأمانة، حد يترجم لي. انتي تحبي الفلوس. تحبيش الرجال. ايه عشان هيك حبيتك، عشان معك فلوس. انتي ما تحبيش الرجال، تحبي الدراهم. مص مص. زمان شو قال انت تحبي الفلوس. طيب امتى من سيرة الزواج؟ ما في غير سيرة الزواج. شو رأيك غني لك غنية حلوة بتقول يا غايب ليه ما تسأل؟ غني شو؟ غني العبيد، مش تغني لك ليك، هاي تهضر مع عبيد. مش تهضر معايا. ايه بلا خلاص خلصت الجولة. يلا اسمع. يا غايب ليه ما تسأل أحبابك اللي يحبونك، ما يناموا الليل لعيونك، أنا بفكر فيك تبعد عني وتنساني، محتاجة بجنبي تراني نسيني جروحي وأحزاني، أنا مشتاق لعينيك. وخسرنا. وين رحتي؟ على وجهك. انت نصيبي بقلبي الوحيد. عبيد ضربنا في الاول. انت اللي بقلبي تفداك الدنيا كلها. ياي يا غالي. خلاص بس الحكم الأول. الحكم الاول اسمع اسمع. ربحتنا. إيه، اسمع الحكم. ربحنا. الحكم الاول. الحكم الأول شو أحكامك عبيد؟ أنا منين ألاقي تعليق عبيد الحين؟ إذا حكى عبيد كيف ألاقي التعليق؟ نحكي لك. تحوس على عبيد يبعث لها الطيارة بها بالجمل. كل المقهورين منه إنه عبيد أرسل لي طيارة، يعني خلاص أنتم ميتين قهر عشان يجي الطيارة تاع عبيد. تشوف الطيارة. okay okay. يجيش الكبز والله غير كبس الطيارة والله ميركب. جبل تاع عبيد. ميركب. يركب كيف الطيارة تاع عبيد كبيرة. شكون عبيد هذا؟ قولها. يا الله يا الله منكم. عنده هذا. قول هذا معاه. ربي ما تقيس برك هذا ما كان. يلا يلا خلص يلا الحكم. okay الحكم الاول. okay الحكم الاول توقف على تسوي ضغط، تسوي ضغط انت. les pompes، دير les pompes تاع يرقد يرقد، يعني push up تسوي 20 مرة. ولا لا عنده شقيقة راه مريض. الحكم الثاني ابيك تتهاوش انت وصديقك اللي حدك لمدة دقيقة، يعني هيك تصير بوكس من هون، تصير كف كيف هيك سووا اكشن. okay الحكم كبير عليا. صاحبي مسوي. الحكم الثالث والله ما ادري يا عبيد مو فاهم عليه شيء انا. الحكم الثالث بدي اياك توقف على رجل واحدة لمدة دقيقتين. توقف على رجل واحدة 2 دقائق توقف. نعم. اصبر اصبر، هيا روح توقف على رجل. نوقف على رجل. يلا يلا انا ما في غير الحكم. كيف ندير؟ توقف توقف توقف. استنى. ايه بروم الشاشة. رجل واحدة. ايوه. شحال 2 دقائق؟ ايه. ايه رجل، ايه وايديك لفوق، ايديك لفوق، ايديك لفوق. لا لا يدو هكاك، لا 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 يطيح، هبط يدك هبط. لا ما يطيح مع نفسه. عبيد شو بدك ترد عليها وذخيرة؟ عبيد ترد عليها والله طلع طلع اصلا. علي اجرك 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 يلا اجرك. ايوه لك دقيقتين، خليك يلا بعد دقيقة. مستأنس. خلينا ربحاتو خاوتي. طلع طلع. انا كل ما ادخل مع حد من الجزائر تقولوا لي ابن الرئيس، كل ما ادخل مع حد من الجزائر تقولوا لي هبط يدك مطلع حاجة جديدة. هبط يدك هبطها. يلا خلص خلص انا ابي اروح، بدك شيء؟ خلاص هيا روح، خلاص خليها تطلع. خلص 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 يلا bye bye. يلا تربح. يا يا ارواح. ايه خلاص ربحتنا بصح. ها يا نروحوا ريف. نزيدوا وحده ونروحوا. نروحوا نتعشاو. نجيبوا شوية وقت نروحوا نروحوا. جيب لي من الدار شو درتو؟ ما درتو والو. نعم ما كاينش، عمرك فاتح. عمرك فاتح. ندورو كاع حجوط. ما عمرك مش فاتح. عيط له ما عندكش كاش numéro. عندك ال numéro تاع البيتزيريات. تاع البيتزيريات. تبني مين هيدا؟ غدوة الجمعة. او دروغبا خرج دروغبا. السلام عليكم. عليكم السلام. جزائري؟ من وين؟ من وين؟ لبنان. خيار الناس. انت من وين؟ جزائر. يا عرفت دغري. ça va؟ ça va. الحمد لله. شو عم تعملوا؟ انتي متزوجة؟ لا. كم عمرك؟ 24. لا. ايش المحتوى تاعك؟ شو المحتوى؟ كل شيء ترندات. شاومة؟ طيب. يا لطيف. شاومة. علوا لي ال live كرمال الله. شو يعني؟ شو الريحة وش دارت لي؟ شو؟ الريحة. مش تشتغل؟ لا فوت فوت نلعب جولة. تشتغلي؟ تشيش تشيش. شي كيدير شي تشخر. شوف شو التكبيس هيدا. حكم على 5000. رنجيلة. تشخر. ايه. اكيد سخرة. كبسوا كبسوا علوا لي ال live كرمال الله. انت تزوجي بيا. خرج لها العيب. تزوجي بيا. هذيك هي. ما كيف انا كيف ما بدي اتجوز. تخرجي معايا. والله. تخرجي معايا. وين تروح معاه؟ تروح معايا. تسرع الكبش. نوري لها. تسرع الكبش انت وياها. قولها قولها تسرع الكبش. لا لا. كبسوا روحوا كبسوا انا كبسوا وياك كبسوا. والكبش. نروحوا حكم على نمشوا. 5000، الحكم على 10000 صار. من حجوط للجزائر ابي انا. تعالوا عندي اعملوا لي follow وكبسوا لي على الشاشة. 84 كيلو. كبسوا لي عندي. من حجوط للجزائر. هذا رئيس ابن طب وياه جواد. بالكبش. الله. قولها قولها عنده كبش يسرع. قول. بالكبش 5. شو بتعمل على التيك توك؟ صح الكبش. نحب نسرح الكباش. قلت لك شو دير في التيك توك؟ نسرح شو يعني؟ الكباش. قولها بيع شو مواشي. يعني؟ نبيع مواشي. اصبر. نبيع أيوة. مواشي. شباب هذا الشيء. انت مواشي، نبيع مواشي. انت مواشي. نبيع مواشي. نبيع إيشا مشي، نبيع إيشا مشي. فوتوا نبيع لعندي على إيشا. ال live 6000، فوتوا لعندي على ال live، بدي عندي 1000 بال live. نبيع إيشا مشي. لا ماني عم بشتغلك ابدا. ايه حلو حلو. ولا تشتري خروف. تسمع اغاني؟ شو بتسمع اغنية؟ تاري خروف. نشوف ال double بتكون شي 100,000 هلا. تشتري خروف. سوق تهضر معاه. شكرا. تهضر معاه. فيصل موجود. هذا عم يسبك، انت عم تحكي كلام مش حلو. بدي 25 وردة. بدي 25 وردة تنطح وردة. غدوة إن شاء الله تصبحوا بخير. تعالوا ابعتوا لي ورد يا جماعة، أنا بحب okay نكملوا الجزائر. تعالوا افتحوا لي ال double. يا خلاص. بقلكم شو كحتي. لو احنا بعاد. ليه هاي البنت؟ زوختولي عيوني قد ما عم تكتبوا. هاي غنية لإلك. مني لإلك. تعب على ال moral هذه المرة على بالك. شحال دقايق خلينا نكمل صلاة الروح. ومن تاني أكيد يا جماعة اعملوا لي follow قبل ما تروحوا. قول متعامل. انت مشهور كتير. انايا مشهور، عندي ال porte الحمد لله. بدي عندك بال live هلا. نخدم في رايو. اسم الغنية قصاد عيني. خوتي الناس الجزائر، ناس الجزائر سقسوا هذا مين؟ انا السينيغال ولا لا طوغو. طوغو. 7000. السلام عليكم. فوتوا لعندي، الله يرضى عليكم. الجزائر. انا 6000 شخص فوتوا لعندي. انا من طوغو. reel. فوتوا بعمل screenshot بس وبطلع. واش تقدمي؟ بطلع. والله عم يسبني هيدا. ما حد يسبك، ما يسب، ما يسب، ما يسب. هيك عم يقولوا لي. ايه قولوا شو اللي يحبوا. هسه شو بتشتغلي؟ يقولوا الرسول هضروا فيه، قالوا شو بتشتغلي انت؟ شو بتشتغلي؟ انا شو بشتغل؟ ايه ايه. ما بشتغل. عندكم كهرباء بالبيت ولا ما عندكم؟ ايه في كهرباء. صح؟ ايوه électricité. ما عندهمش électricité. حدا يجي يجحفل ولو ب 6000 شو بيصير؟ عندك électricité ولا شغل؟ شعلي الضوء. يلا خلصت الجولة، شو بدك تعطيني حكم؟ شعلي الضوء. شعلي الضوء. سامحني. شعلي الضوء. الكلاب بشعل الضوء. اشعلي الضوء بس. اشعلي الضوء. شو الحكم؟ حكم اشعلي الضوء اللي خلفك. اشعلي الضوء. okay. خلي العالم اللي عندك يعملوا لي follow. استغرب بيك. اشعلي اشعلي مانيش نشوف. حطي جاني ال portable. راسي من الضوء. حطي الجوال، حط اشعلي حطي الجوال ونوضي اشعلي الضوء. اشعلي الضوء مش عندي. ليش؟ ريتو. شعلت طفى تجي غالية. يلا خلص عملت الحكم. روحوا direct في وجهها.